غير انتم دابا جيتيو يعني وكتسميهم الطفلات الكذابين. انتم كذابين، ماشي طفلات هذوك ماشي طفلات وماشي قاصرات. اللي قاصر ما كيجريش عليه القانون. الاطفال التعريفات الدوليه كلها كتوقفهم اما عند 14 اما عند 15 سنه، والراجح والاكثر هو 15 سنه. بعد 15 سنه ما كيتعتبرش الانسان قاصر، ما كيتعتبرش طفل. كتضحكوا على الناس طفلات. جيب بنت وقفها قدامك عندها 17 عام وقول لها طفل. وجاو الملف تزويج القاصرات وقال لك سيدي اولا وقبل كل شيء انا لم ادعو الى تزويج القاصرات. بسيط. احنا قلنا البنات يقراوا سيدي مبارك مسعود، ولكن كتكون حالات، وهذا الشيء اللي راعى المشرع الى حد الان. البنت من بعد 16 عام، قبل 16 عام سيدي ماشي مشكل، واخا حنا قلنا 15 عام، ولكن كان توافق سابق بيننا وبين التقدم الاشتراكيه على 16 عام، ماشي بس ما كاين في البرلمان السابق. قبل 16 عام، بين 16 عام وبين 18 عام كتكون ظروف. الا حرمنا البنت في هذاك الوقت باش تزوج يمكن تنكفسوا لها السعد ديالها، لانه اما غادي تمشي مع هذاك الولد في اطار لا قانون، اما غيتفقوا الابوين على واحد الزواج عرفي وعلى اساس انهم يكتبوا العقد من بعد، وكيوقع حمل وبعض المرات كيتنكر الرجل الى اخره. هذا واحد العنات ما عنده لا راس ولا رجلين. ما هو الزواج ديال القاصرات؟ ممنوع. عاد قال هما دابا باغيين يجرموه. نولد انا البنت ونقريها ونكبرها ونداويها ونبذل معاها مجهود، ولا جاب لها الله السعد ديالها وشي واحد بغى يزوجها وزوجتها، فهمتيني ولا لا، نمشي للحبس. شداكم في الناس المساكين اللي موجودين في البوادي اللي كيزوجوا بناتهم 16 عام و17 عام، شنو داكم فيهم؟ كتقولوا بغيتيو تقريوهم وقريوهم. 350 ألف واحد كيتخرج من التعليم كل عام، لم نجد لها حلا، لا حنا اللي كنا في الحكومة ولا اللي سبقونا ولا اللي جاو من بعد منا، ما زلنا لم نجد لها حلا.